الميكانيكي الخطا البشري فيها وارد، بينما الكهرباء يعني يقدر يجبر القطر ان هو يقف، يبقى في جهاز في القطر ان هو يقدر يوقفه لما يحس ان القطر اللي قدامه وقف، فبيدي سيجنال كهرباء لبليس حاجه في السكه، يبعت القطر اللي جاي وراه، فالقطر اللي وراه غصب عنه هيقف، حد يجيبه غصب عن السواق مش هيقدر يتحكم. يعني تكلفه الكلام ده كله حوالي 10 مليار شويه عشان نحقق الامان لاهلنا في السكه الحديد اللي بيركبوا القطر ان شاء الله. الحمد لله الحل كان واضح وبسيط ومعروف، لا سحر ولا شعوذه، مش هنخترع العجله. الموضوع في العالم المحترم كله واضح والعالم كله ماشي بيه. يلا بقى نشتغل بجد عشان ارواح الناس. واحنا هنعدي على الكلام ده ونسكت ليه؟ ارجع من فضلك تاني. تقول لي انا هصرف 10 مليار عشان اكهرب واعمل ميكنه، ال 10 مليار دول لو انا حطيتهم في البنك لو خدت عليهم فايده 10% يعني مليار جنيه، ولو بالوضع الجديد اللي موجود دلوقتي بسعر الفايده يبقى 2 مليار جنيه. طب الكلام ده احنا هنسده منين؟ هندفعه منين؟ الدوله ما تقدرش تدفعه، ولما نيجي نقول له انا هزود عليك التذكره جنيه يقول لك انا غلبان مش قادر. صحيح، وانا كمان غلبان مش قادر. يقول لك انا مش قادر، طب ما انا كمان غلبان مش قادر. ما شفتش حد بيحكم حد او راكب حد حتى وبيظهر انه بيحتقره زي كده. احيانا فعلا الحكام الفاشيين بيحتقروا رعاياهم، بس ما حدش بيظهر ده بالصوره الفجه دي. 42 واحد ماتوا امبارح، 42 مصري ماتوا واكتر من 130 مصاب، والنهارده قطر اسوان ولع. لا عزا، لا شاره سودا، لا حداد، لا علم مصر ولا نسرها. حداد على مين؟ انتوا مواطنين عاديين مالكوش اي حقوق. انتوا رعاع، هكذا بيخرج العسكر لسانه لينا. كل حاجه وليها سبب. الناس ماتت عشان 10 مليار، وال10 مليار زي ما بيقول لك الرخيص هيجيبوا له فايده 2 مليار. بئس الحساب يا رب. ومع انه ضاعف ثمن تذكره القطر ما رفعهاش جنيه بس، ومع كده فضل السيسي غلبان ومش قادر. لا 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 لا، انت مش غلبان. حياه البني ادمين تقدر تامنها ب10 مليار من ال 64 مليار اللي صرفتهم على الترعه عشان تاخد اللقطه وترفع الروح المعنويه، مع انك كنت تقدر تحافظ على ارواح الناس بسبع الفلوس بس. تقدر توفر جزء من الفلوس من الهدايا الذهب اللي وزعتها يوم الحفره ب 700 مليون. انت مش غلبان، لانك كان ممكن تجيبهم من ال7 مليار اللي بنيت بيهم سجون جديده. انت مش غلبان، لانك كان ممكن تجيبهم من ال200 مليار اللي جبت بيهم سلاح. ال10 مليار 5% من مشتريات السلاح، طيارتين ولا فرقاطه ولا غواصه. كان ممكن تاخدهم من ساويرس، من ال 14 مليار ضرايب عليه، 14 مليار عفتهم منه. كان ممكن توفر جزء من الفلوس عن طريق اللواءات اللي بيشتغلوا مستشارين في الهيئة وبياخدوا في السنة أكتر من 500 مليون، بياخدوا أكتر من نص مليار. لواءات على المعاش، لواءات على المعاش بياخدوا أكتر من نص مليار في الهيئة. الجهل اللي طالعين يقولوا لك القوات المسلحة تدير الهيئة عشان تنضف بعد الحادثة، اقول لهم الجنرالات المتقاعدين هم اللي بيديروا الهيئة كمستشارين زي ما بيديروا كل حاجة في مصر حتى التعليم. مستشارين بيلهفوا اكتر من نص مليار في السنة. انت مش غلبان، لانك لما تشحت عشان تشتري اسلحة وتبني اوكتاجون في العاصمة الجديدة وتتجاهل البنية التحتية وتهمل منظومة النقل، فالناس هتموت. دي نواميس الطبيعة مش هينفع نغيرها زي الفيزياء والكيمياء. انت مش غلبان، لا انت مش غلبان. مصر كلها لازم تصرخ باعلى صوت وتقول انك مش غلبان. انت احقر من انجبت مصر او اسرائيل، مش هتفرق، صدقني مش هتفرق. يا 100 سؤال من غير اجابه. ليه اتقلب قطر الغلابه؟ ليه اتكسر قلب الغلابه؟ علشان غلابه وقلبهم نبض الطيابه. مستحيل مستحيل لو يوم اصدق واستنى رحمه من ديابه. صعب جدا نكتفي بالدمع يحفر خدنا، يا حزن راكب فوق تلال من حزننا. افرز بقى وقول لنا مين مننا ومين غشنا، مين اللي يغمس لقمته في دمنا، مين اللي دايسه جزمته على حلمنا، مين اللي مستحلي شقانا باقتدار، مين اللي حايش عننا طلوع النهار، مين اللي يشحت عينك باسمنا. يا صاحب الكشك الحزين،
يا عامل السكة الحديد، يا مراقب القدر العنيد، فوق فلنكات السنين ما تقول لنا نحوة شمال نحوة يمين، أسوأ ما فينا أسئلة من غير جواب. يا دولة كل ما فيها سراب فوق سراب، يا راكبين قطر الحياة متعشمين طوق النجاة، يا مدمنين قولت نعم لو مرة واحدة قولوا لا، يا مدمنين قولت نعم لو مرة واحدة قولوا لا، لو مرة واحدة قولوا لا. الله غالب.